ماكو شغل، تعبان، محل فارغ. ذولا المحلات باعوهم كانهم يتامى، وش يسمعون باع الاغنية، حتى الاغنية مال يتامى. وكلام الله متانين ابو الفلافل يوميا كله كنتاكي. خب هذا كله يدور فينجا، وهذا يدور صاج، اليوم فلافل ويدور عليه عنبة. كلام الله شغل ماكو، وحدايق ضالين. وين نروح؟ وين نروح يعني؟ ابو علاوي باع ما طف له السلفه، جاي عليه اليوم بالايجار ما عنده. حسين قاصر المحل مالته القمريه كلها مطيرينه، راح يشيل منه. انا وانا هذا حالي، باعوا حتى مريض، محل فارغ. لا كذب الزبان هنا لابدين لي ورا، واحد جاي كذب على واحد قاعدين والله. طب هذا يطلع السوالف القديمة، يقول انا كنت قبل اقتل بالعالم واضرط بيهم وضرط، وهاي اجى واحد زرق راجده هسه جري جانبه ربع. حسون يدور فلوس، جايين علي ابو المولد ما عنده والله. لا بدين انا هذا ابو المولد بقى.